مرحبا بكم في فيديو جديد، وهاد المرة فيديو غير عن كل مرة، فيديو ماشي على الطبخ ولكن على التنظيف. وقررت نشارك معكم الغرفة ديالي البسيطة، وفي نفس الوقت نربح بعض البنات حاجات بسيطة من الحاجات ديالي. خليكم معايا لاخر الفيديو ويلا بينا نبداو التنظيف. اول حاجة انا كنبغي نبدا بها هي الشرجم او ال coulisse او الزاج. المهم هنا بديت كنظف الزاج، حيدته démonté تو وحطيته في الحمام اللي كي démonta، حطيته في الحمام وحكيته هكايا بالتيد وغسلته بالماء، واللي ما كي démonta ش مسحته بايديا. صراحة احساس فظيع. انا حيدت les rideaux بغيتو تشوفوا باش تشوفوا après avant. نيت هنا déjà بديت كنكب في الماء، نوريكم après avant ما كيبانش مزيان، ما علينا. انا déjà كنت شريت واحد اللعيبة ديال المغناطيس، دابا نوريها لكم، mais ماشي efficace، كانت كطلع ليا sur internet. دابا اش كندير هاد الحلفه هادي كنعمرها بالتيد واجي تشوفوا معايا. انا صراحة غير وريتكم هاد ال astuce، اما من بعد استعملت يديا وطلعت كل اللي خرجت. شكون بحالي يا البنات؟ حتى واحد ما كيقدر يبرد ليا القلب ديالي من غير يدياتي. ساليت المسح ديال الشرجم، بقى ليا غير نعلق نركب هذا وندير rideau جديد لانه حيت rideau تيتغسلو. صراحة غسلته مزيان، بغيت نوريكم ما كيبانش مع الشعر. دابا غندوزو لهاد الحريره هادي. ركبت ال rideau واحد اخر وصافي، ركبت هذاك الزاج. المهم ساليت من هاد le coin. جيب ليا لهاد التخربيق. البنات سديت عليا الشرجم، داكشي علاش كيتبان لكم شوية la chambre ظلمات، parce que زعما جاني الصهد وما نقدرش نبقى نشقى بالاسدال. غندوزو لهاد la face هادي، بدلت هذا وبدلت هادو ديال التحت، خصني ندير لهما ديال الفوق. انا هادو كنديرو imperméable على قبل ولدي، وهذا يجي parfois كيجيب العصير ديالو يدخل البيت، واخا انا مانعة عليه هادشي. و même الوسيد اللي كنوسد هادو غير pour décoration ما دايراش ليهم، هذا الوسيد اللي كنوسد حتى هما دايرة ليهم هذا imperméable. ودابا let's go with هادشي، غنهبط هادشي ونمسحو. déjà صايبت الماريو من الداخل، طويت كلشي، فرغتو كله، البلاكار كله هبطتو وحيدت بزاف د الحوايج، حيدت حوايج الشتا اللي باقيين زوينين درتهم في une valise وحيدتهم طلعتهم للفوق. خليت غير وهبطت حوايج الصيف، حيدت بزاف د الحوايج بزاف. هادوك الحويجات ان شاء الله باذن الله اللي حيدت غادي نختار وحده فيكم غادي تجي تاخذهم من عندي ولا deux، راه vraiment بزاف. ونختار من les commentaires ونختار منكم وحده تجي تاخذ الحوايج، ولا كانت في طريقي اللي كنمشي فيها كل نهار نجيبهم لها حتى لباب الدار، ولا ما عنديش مشكل ان شاء الله باذن الله. ايوا يلا نهبطوا هادشي. وهنا كاينين des sacs حتى هما ما بغيتهمش، لحقاش شوفوا الا لاحظتوا راه كاينين les sacs لداخل بزاف تما. المهم les filles انا ديما sur هذاك le protège كندير un drap اللي كيكون عنده ال couvre-lit ديالو، و après عاد كندير ال couvre-lit. انا je préfère دائما هاد les draps يكونوا استيك باش يجيوني هكا مجبدين، ما يكونوش هادوك مطلوقين كيعذبوا. ماشي en fait راك انت ملي كتصايبهم mais à chaque fois غير كتبركي على le lit كيتخسروا. donc انا je préfère هادو اللي كيكونوا بالاستيك كيجيو مجبدين ومزيانين. باقي ما وريتكمش la chambre، mais دابا غادي تشوفوها. غير ندير واحد la douche vite fait après l'effort، شنو le réconfort. المهم غير ن réconforter راسي واحد شويه، ناخد petit douche، نلبس وانا معكم، باش حتى الا بنت في المراية نكون لابسه ودايره الزيف ديالي وكلشي، ياكو. يلا خليكم معايا. ودابا ساليت la chambre. عرفتي اش وقع ليا؟ وقعت لي احسن شمس العشية كما كيقولوا. دابا انا normalement خصني نصور لكم بحال هكا، لانه بغيت نحط لكم la vidéo sur YouTube. حتى ساليت عاد اكتشفت باللي كنصور عادي. bon، هاي la chambre تقادات، وها هو هاد le coin تا هو تقاد، وانا لهيها في المراية. شفتو علاش بغيت نلبس وندير زيفي؟ حقاش عندي مراية هنا، مراية هنا، قلت راه غنبان. ايوا دابا اش غندير؟ هذاك la vidéo غيجيكم، les vidéos الاولين غيجيوكم في شكل، ما غيجيوكم زوينين. ندخلو ال bottes ديال ولدي، ندخلو الحمام. دابا ما عرفت كي غنحط لكم la vidéo. Bref، اجي نهضر معكم شويه، نحط هذا هنا. Alors les filles، malheureusement يقدر الفيديو في الاول ما يجيكم مزومي شوية لانه انا على اساس كنصور وانا راه كنت كنصور بحال هكايا، mais bon باقي شوية الضو. Mais انا يلا ادى العصر، صليت، درت ال rideau لانه هنا ما عنديش ال rideau اللي كينزل ويطلع، حقاش هاد le coin هذا كان la moitié ديالو، لا plus que moitié، كان balcon، et puisque انايا في الدار عندنا البالكوات بزاف، دخلت هذا ودرت غير الزاج، درت غير ال coulisse. Bon، كما قلت لكم، شوفوا شاده انا هنا باش هذه ما ترجعش ليا اللور. كما قلت لكم، غندير لكم un petit jeu ولا مسابقة لهداكشي اللي حيات، les sacs، الحوايج، bien sûr هداكشي اللي ما زوينش، بحال مثلا ال sac، شي سيكان لقيتهم تقشروا لحتهم، حوايج اللي ما يمكنش غيلبسهم شي واحد اخر لحتهم. Par contre الحوايج اللي بانوا ليا باقي زوينين وحرام نلوحهم ولا شي حاجه، قلت غادي نختار منكم شي بنوته زوينة ان شاء الله يكون محتاجه، vraiment محتاجه لهاد الحوايج، نعطيهم ليها. ولا ممكن نختار حتى ثلاثة البنات لانه vraiment بزاف د الحوايج. وزعما وغادي ندير باش ندير لكم شوية الحماس، مثلا par exemple اللي غتربح هي الاولى في المسابقة نخليها، نعطيها le choix، هي تختار. Après الثانية حتى هي غتختار داكشي اللي بقى، والثالثة تاخذ داكشي اللي بقى. هادشي اللي كاين. وبالنسبة لليوتيوب، انا بصراحة دايرينو على قبل la cuisine et tout، غير درت لكم هاد مرة مرة غنقدر نحط لكم des vidéos comme ça. شجعوني ونشجعكم، تشجعوني باش نزيد للقدام في يوتيوب. ولا كان هكا quelques jeux بحال هكايا نشجع البنيتات يشاركوا فيهم. وهذا ما كان. وما نساش نعرفكم، هذا مويو مويو، وهذا زميله، ولا ممكن نقول لكم جبت ليه une femme. هاهما بجوجهم هنا. كما قلت لكم، هذا ال box هذا اللي لتحت كله عامر غير ب les jouets، هو هاد la petite valise، les jouets ديال ولدي، حقاش كنتسنى ان شاء الله باذن الله واحد شوية الوقت غنبدل ال séjour، وبغيت ندير فيه ال rangement وندير نشري هادوك les box من ايكيا، ولا parfois كيطلعوا ليا. من Temu ولا من اي بلاصة في الانترنت، نشري هادوك les box ون organiser ليه les jouets ديالو ونحطهم ليه في ال séjour. اصلا هو دائما دائما la plupart des fois parce que ال séjour على قبل la télé، وكنحط ليه les jouets تما وكلشي. اي بلاتي نوريكم la chambre من هاد الجهه. ناري، عرفتي البنات، انا راه مريضه شوية دابا. شوف ال défaut اش كيبان ليا بلي هذا بهاد الجهة خصها تنزل شويه. نجي نصايب وغنرجع نوريكم. ترى voilà la chambre من هنا كي كتبان. يلا خليت لكم الخير، وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم وعلى les j'aime، وما تنساوش ديروا ليا subscribe.